الولايات المتحدة أعلنت قبل أيام عن مقتل زعيم تنظيم داعش الإرهابي أبو بكر البغدادي، وشكرت كل من روسيا، سوريا، العراق، الأتراك والأكراد للمساعدة في عملية قتل البغدادي. شكر ترامب سوريا سيادة الرئيس ولم نسمع تعليق من دمشق. ما تعليقكم على شكر ترامب لسوريا؟ هل ساهمت فعلا سوريا في هذه العملية؟ على الإطلاق لم نسمع بهذا الموضوع سوى من الإعلام. ربما يكون الهدف من وضع عدد من الدول والجهات المساهمة في هذه العملية لإعطائها مصداقية، وبالتالي هذه الدول ستشعر بأنها ليست محرجة، ولكن لديها رغبة أن تكون جزء من عملية عظيمة كما حاولوا تصويرها، وبالتالي سيعطى لها يعني نوع من الرصيد لنقل بمكافحة الإرهاب. لسنا بحاجة لهذا الرصيد، نحن من يكافح الإرهاب. لم يكن لنا أي علاقة، لا يوجد أي تواصل بيننا وبين أي مؤسسة من المؤسسات الأمريكية، والأهم من كل ذلك لا نعرف إذا كانت العملية حقا حصلت أم لا. يعني لا يوجد طائرات على الرادارات. لماذا لم تعرض جثة البغدادي كما يقول بقايا؟ هذا نفس سيناريو ابن لادن. بالمقابل إذا كانوا سيستخدمون حجج مختلفة لعدم إظهارها، سنعود عملية القبض على الرئيس صدام حسين عندما عرضوها من الألف إلى الياء ووضعوا صورا وفيديوهات له بعد عملية القبض، وعندما قاموا بقتل أبنائه بعد عدة أشهر عرضوا الجثث كما هي. لماذا قاموا بإخفاء كل شيء عن عملية ابن لادن واليوم عن عملية أبو بكر البغدادي؟ هذا جزء من الخدع الأمريكية. علينا ألا نصدق كل ما يقولونه إلا إذا أتى بالدليل. السياسي الأمريكي متهم حتى يثبت العكس، وليس بريء حتى يثبت العكس. سيادة الرئيس، عمليا إن كان فعلا قتل البغدادي، هل يعني هذا نهاية تنظيمه، أم أنه هناك كالعادة قادة جدد، تنظيمات جديدة يجري إعدادها عندما تحترق أوراق من سبقها؟ أولا البغدادي يمثل داعش، وداعش تمثل الفكر، والفكر الوهابي المتطرف، وهذا الفكر عمره الآن أكثر من قرنين من الزمن. طالما أن هذا الفكر لم ينتهي ولم يتراجع، فهذا يعني بأنه لن يكون هناك تأثير لموت البغدادي أو حتى لموت داعش كلها يعني على هذا الفكر المتطرف. هذا بالنسبة للفكر. أما بالنسبة للبغدادي كشخص، معروف أنه كان بالسجون الأمريكية في العراق، وهم أخرجوا لكي يلعب هذا الدور، فهو مجرد شخص يبدل ويستبدل بأي لحظة وبأي وقت. هل يا ترى هو فعلا قتل؟ هل يا ترى قتل ولكن بطريقة مختلفة، طريقة عادية جدا، أو أنه اختطف، أو أنه أخفي، أو أنه استبدل بعملية تجميل؟ الله أعلم. يعني بالنسبة للسياسة الأمريكية لا تختلف عن هوليوود، تعتمد على الخيال. خيال ليس علمي، مجرد خيال. تستطيع أن تذهبي بالسياسة الأمريكية وترينها الآن في هوليوود، وتستطيع أن تأتي بهوليوود إلى السياسة الأمريكية. أعتقد بأن كل ما يتعلق بهذا الموضوع هو خدعة. سيعاد إنتاج البغدادي باسم آخر وبشخص آخر، وربما يعاد إنتاج داعش كلها حسب الحاجة تحت عنوان آخر، ولكن يبقى الفكر نفسه والاستخدام نفسه والمدير هو نفسه الأمريكي.